رايك؟ ده حلو قوي، ده مش فول، الله، ده طب انا عايزه مزيكا. ادوق انا كمان. انا ينفع ادوق انا كمان؟ ابدا، ينفع الدوق ادوق؟ ده تخصصي. مندوق الفول بالبشاميل اول مره اسمع عنه. هيطلع حلو. شفتي يا بقى واد انت انا يا روحي. متسامح. يا بتاع الروح الرياضيه. حلو قوي برضو. طب مشكله. ودلوقتي جه وقت اعلان النتيجه. ها المسابقه خلصت. ها بصي يا ميسه، انت حبيبتي ايه ده؟ وانت برضو حبيبتي، ميرسي. ومش عارفه اقول ايه ولا حاجه. ولكن الطبخه هي اللي كسبت. انت اللي كسبت. بقول لك ايه، قابليني بره. ما طلعوا فالصو، طلعوا فالصو، لو ما كانوش فالصو كنت مين اللي كشف لك بس؟ مين؟